السلام عليكم. غنشوف معكم اليوم l'examen de technicien secrétariat de direction 2019, la partie Excel. Alors la partie Excel, alors question 1, saisir le tableau. La saisie du tableau tout simplement, insérer la date du jour, نمشي la cellule ندير la date du jour. alors غادي نكتب ندير égal aujourd'hui, غادي ندير aujourd'hui غيعطيني غندير كليك على هادي في entrée. voilà تعطيني la date d'aujourd'hui, la date des systèmes. faites attention إلا كانت la date des systèmes ممقاداش حاول تقادها هي الاولى، سينو غيعطيك هنا في لونسيانتي غيعطينا دي بروبليم. من بعد question 2, calculer le salaire brut de chaque salarié dans le format et moniteur. alors هنا c'est très simple, غنجي égal le nombre d'heures fois le taux horaire et voilà. ومن بعد نغوكوبي لا فورمule ديالي vers le bas عادي pour avoir les autres résultats. إلا ما عطانيش هادي مونيتور غنمشي لهنا ونختار مونيتور le type مونيتور. alors غنجيو دابا l'ancienneté. l'ancienneté خصني نكالكولي لا ديفيرونس ما بين هاد لا دات وهاد لا دات. alors غادي نمشي ندير égal، غندير لا فورمule سميتها date diff date d'accord date diff. alors نفتح قوس. alors تنكليك على la première date point virgule, clique à la deuxième date. mais هنا عندي un petit problème puisque ملي غنبغي نغوكوبي la formule هاد لا دات E5 غتولي E6 مي B1 غتولي B2 خاوية. انا باغي نكومباري هادو كلهم مع هاد لا ميم دات اللي عندي هنا. alors pour avoir هاد لو résultat خصني كليك على F4 باش يفيكسي لي هاد لا سيلول B1 غتبقى فيكس d'accord point virgule وندير entre deux guillemets d'accord ندير Y. سي بون. علاش Y غير باش يعطيني بالعام. إلا درت ام غيعطيني بلي موا. إلا قالك لونسيانتي اون موا، إلا قالك لونسيانتي اون جور غنديرو دي. الوغ نسدو القوس ديالنا فوالا وندير اونتخي نغوكوبي لا فورمول اي فوالا ها هما عندي لي ريزولتا كاملين. انا غير باش نشرحوها شويه هاد دات ديف داكوغ غادي نعاود نابليكيها في شي بلاصه اخرى. نجي مثلا هنا وندير ليها كونترول في وناخد عاود إيكغيك نديرو ام فوالا عندنا 371 شهر. إلا درنا دي عندنا لا ديفيرونس ما بيناتهم 11300 داكوغ 11316 جور. سي بون. alors نمشيو للبريم. alors عندنا prime, calculer le prime d'ancienneté sachant qu'elle est 2. alors عطاونا 4 conditions. 800 dirhams pour الناس اللي عندهم l'ancienneté ديالهم supérieure à 3 ans. الناس اللي عندهم supérieure à 6 ans عندهم 5%. 10% pour الناس اللي عندهم l'ancienneté ديالهم supérieure à 15 ans. et pas de prime pour les nouveaux recrues. شكون هما qui sont les nouveaux recrues؟ الناس اللي عندهم moins de 3 ans لتحت. alors faites attention لهاد ce genre ديال هذا ديال لي كيسيون توجور في لا فونكسيون سي. سوا خصني نمشي غادي طالع ولا جي هابط، اما غنبدا من لونسيانتي الكبيره من 15 ونتمي جي هابط، ولا العكس غنمشي من الصغيره وغادي طالع داكوغ. alors انا نتبعوا السيستيم ديالهم غير غادي نشونجيو غير الترتيب. غنبدا بهاد لا بروميير كونديسيون بوي هاد لا دوزيام بوي هادي هي لا تخوازيام عاد نمشي لهادي لا كاتريام داكوغ. دونك من 15 6 3 لي نوف. alors هنا عندنا لا فونكسيون سي امبريكي غنديرو ايكال سي فتح قوس لونسيانتي ديالي عندي هنا. الا كانت لونسيانتي سوبيريور شحال قالوا لي 15 بوين فيرغول شنو غادي يعطيوني 10% سافولي غتشد هاد الصالير بغيت ونضربو فوا 10% بوين فيرغول. سينون سي الوغ إلا كان كبر من 15 غتشد هداك ضربو فوا 10% وصلوش. سينون سافولي كوا سينون قل من 15. الوغ إلا كان انفيريور à 15 et هاد لو صالير بغيت هاد لونسيانتي هادي انفيريور à 15 et supérieur à 6. دونك هنا غندوز لا دوزيام كونديسيون. الوغ إلا كان supérieur à 6 الوغ بوين فيرغول
اش غيدير ليا؟ غتاخد ليا هاد لو سالير بروت عاوتاني وتضربو فوا 5%. فوالا بوان فيرغول. اي سينون سي عاوتاني اخرى إلا كان قل من 6. داكوغ إلا كانت لونسيانيتي قل من 6 اي سوبيريور ا 3. داكوغ بوان فيرغول. الوغ فهاد لو كا هادا اش تعطيني؟ تعطيني 800 درهم. بوان فيرغول. سينون قالك با دو بريم، إما با دو بريم تما غنكتبوها تكست با دو بريم ولا نديرو زيرو، مي أنا جو بريفير نديروها اون تكست. نديرو با دو بريم. داكوغ اونتر دو غيمي اي فوالا. نسد القوس الأول الثاني والثالث اونتري اي فوالا. recouper la formule pour avoir les autres résultats. Pas le prime pour les deux. وهادو كل واحد le prime ديالو suivant l'ancienneté ديالو. قال créer un graphique en courbe qui permet d'afficher le salaire brut de chaque salarié. Alors on sélectionne le premier salarié, la colonne des salariés ou de la colonne des salaires bruts. Alors غادي نمشي insertion courbe وتختار لي ان كورب parmi هاد لي 6 اللي عندك هنايا. ناخدو هذا اولا هذا. داكوغ. alors عندنا deux méthodes pour afficher. اش قالك هنا؟ permet d'afficher le salaire brut de chaque salarié. سوا غنمشي لهاد disposition نبقى نقلب وسط منها على وحده اللي تتافيشي لي le salaire brut de chaque salarié، ou bien غنمشي ل disposition هنا وغادي نمشي ل étiquette de données وغادي نختار فين بغيتهم يتافيشيو. داكوغ. بحال دابا هادو جاو وحده بعضياتهم، نقدر نشد هذا نطلعو شويه الفوق. داكوغ باش ميجيوش مزاحمين. هذا جا داير نقدر نهبطو شويه لتحت. داكوغ. او بيان عندي بليس دو شوا هنا في ليتيكيت دو دوني. هنا بغيتهم سونطري، بغيتهم داكوغ او دوسو او دوسي ا دروات ا غوش، على حساب كيفاش بغيتهم هنا يكونوا. داكوغ. بون بيان سور خصني نسيليكسيوني كلشي. كاين عندك هنا بزاف ديال لي زوبسيون اللي نقدر نديرهم هنايا. لو تيتر دو غرافيك نقدر نشونجيه، او بيان بغيت مثلا انا ندير تيتر ديال لي زاكس. فوالا غنمشي لاكس هوريزونتال فيرتيكال، مي ستيل دوموند هادشي هذا سينون ندوز. Alors, septième question, afficher la liste des 4 salariés les plus anciens. Alors, les 4 salariés les plus anciens. Alors, on va sélectionner le tableau de lequel. On va le filtre. D'accord. On va l'ancienneté. On va le filtre numérique. On va voler les 10 premiers. Attention. هنا باش قبل ما ندير اوكي نختار هنا 4. الوغ هنا لي 4 برومي اون با. هنا نقدر نموديفيا. بغيت لي 4 ديرنيير غندير اون با وندير اوكي. فوالا هما ملي غندير لي كوبي ونمشي لنوتر فوي ونقول لي كيستيون 7 ونكوليها هنا. داكوغ. الوغ من بعد نديرو ايشاب فاسي لو فيلتر. عندنا question 7 afficher la liste des 4 salariés plus récents. عندنا question 8 عندنا قالك calculer le nombre des salariés dont le taux horaire est inférieur à 170. alors هنا انا بويسكو ديجا كاتبها كونترول سي فوالا نفيزيوني هاد لي سيلول ونجي لهنا ونكتبها قدامها. نقدر ندير ليها واحد بوردور باش يجي داكشي مزيان. انا جيست غادي نانسيري دي لين هنا جيست باش تبعد منها صافي. الوغ هنا فين بغيت لو ريزولتا ديالي يطلع غنمشي ل اف دو اكس. عندك نقدر نكتبها مانيوالمون. غنختار لا فونكسيون ان بي سي. داكوغ. قالك لا بلاج غنسيليكسيوني لا بلاج ديال لي طو اورير ياك اللي عندهم لو طو اورير inférieur à 170. غنمشي لهنا وندير inférieur à 170. داكوغ. اللي عندهم قل من 170 وندير اوكي. فوالا ها هي لا فورمول كيفاش تكتب تيوريكمون وها هي لو ريزولتا ديالي. هادشي اللي كيكونسيرنو هاد ليكزارسيس. غادي نحاول في لو بروش بوسيبل انني نصيفط لكم ان شاء الله. نعاود ندير لكم دوطخ اكزارسيس على هاد لي زيكزامان ديال هاد لي زاني بريسيدونت. فوالا بون كوراج et à la prochaine.